بعض المرات كتسولي راسك وكتقولي فين مشات انا، فين مشات البنت اللي كتضحك من القلب ديالها، فين مشات المراة اللي كتامن بالغد وتامن بالحب وتامن براسها، فين مشات قبل ما تعرض للخوف الاهانة، فين مشات قبل القهره. باغا ترضي الجميع، كتعطي تعطي تعطي حتى لقات راسها خاوية، مبقات عارفه راسها شنو كتبغي وشنو كتكره ولا حتى كيفاش كتضحك، وكتصبر راسها كتقول الله يصبرني. اختي الله كريم، ولكن حتى النفس راه عندها حدود، والله لا يكلف نفسا الا وسعها، وهادشي اللي كتعيشي راه فوق الوسع ديالك. اليوم اختي خاصك تجمعي شوية من الحلم ديالك اللي كتحطيه تحت الوساده وتقولي ان شاء الله، شوية من الصوت الداخلي ديالك وشوية منك انتي، وغادي تبداي معنا هاد المسيرة الطويلة ان شاء الله اللي كتبدا بخطوة، والخطوة الاولى هي انها تعترفي انك عييتي وباغا ترتاحي. وإلا وصلتي لمرحلة انك تعرفي تقولي انك عييتي وباغا ترتاحي، عرفي انك انسانه قوية. صوت نسمع وفاء هو صوتك في العالم اللي باغي يسكتنا.